عسلامة سيدي. اليوم نحن نعملوا جولة رمضانية في تستور. هذه اسمها التستور اللي معروفة، فهمتي؟ هاك تراو فيها ريتها سيدي كيفاش اللي هذه فيها 6 نجمة بو 6، ريتها ولا؟ هاك ترى فيها هذه بلاد الموريسكيين تستور، فهمتني؟ وبلاد الصالحين، فهمتني؟ منهم سيدي إبراهيم الرياحي رضي الله عنه، العلامة سيدي إبراهيم الرياحي اللي عنده الزاوية نتاعو في نهج سيدي إبراهيم الرياحي، فهمتني؟ هذا سيدي مولود في تونس، اللي جاونا منين؟ من اسبانيا، الموريسكيين تاع اسبانيا جاو بحذانا لهنا، فهمتني؟ وبناو وعلاو وقراو. راك ترى كيفاش هذه المدينة الصغيرة تاع تستور، راك ترى فيها حاجة باهية في تستور كي دخلت لها شمت في ريحة الزهر، شمت في ريحة الزهر، ريحة طيبة طيبة شيء كبير، معناتها تتفرهد، فهمتني؟ الإنسان كي تشم ريحة الزهر يتفرهد، اللي هما شجر أرنج، فهمتني؟ هاو سيدي هذه النهج هذايا هكا، وهذايا النهج هذايا كيف وصل محلاها، وقت الزين وقت النظافة، بلاصة محلاها، فهمتني؟ هذه ساحة تستور هذه، فهمتني؟ مزروعة كلها أرنج، وهي الأرنج هي شجرة تجيب الزهر، فهمتني؟ معناتها تصور أنت قاعد تمشي وتشوف تقولش عليك عايش في عهد الأندلس في أن واحد، الريحة طيبة ونظافة، حاجة باهية زادة. رينا نظافة برشا في تستور، تستور نظيفة ماهيش مسخة، ماهيش كيما بلدان أخرين. هاك ترى هذه الساحة كاملة مزروعة بالأرنج، فهمتني؟ والأرنج هي تعطي نورة الزهر اللي توا وقتها، هي الزهر اللي يحب يعمل الزهر ولا حاجة. وهذا الجامع الكبير، هذا الوجه نتاعو.